يا جماعة احنا هنوريكم كده تقفيل موتور الغسالة بإذن الله. آه، غسالة بروحين. تمام. ده الموتور الجديد، معلش احنا اتأخرنا في تصوير الفيديو، وده القديم. معانا الداير بتاع الغسالة عشان لازم نحل الكتلة دي عشان نوصل للموتور. هناخد داير المسامير دي كلها نحلها. بعد كده معانا هنا 3 مسامير الموتور من تحت، هنحلهم هنفورهم. تمام. بناخد المروحة من الموتور القديم. عندنا توصيل الأسلاك هنا، عندنا الطرف الأزرق ده كهرباء، هنوصله في الكهرباء اللي هو الطرف اللي طالع للفيشة. عندنا الطرفين هنا أحمر وأصفر، الطرفين دول بيوصلوا للكوندنسر اللي هو مقوي الكهرباء. تمام. عندنا الطرف الرابع هنا طرف أرضي. دلوقتي احنا كده قفلنا الموتور، هنقفل بس المروحة. هنجمع بقى كده الغسالة يا جماعة. هنجمع طبعا هنا يا جماعة الأكس بتاع موتور العصير، موتور العصر. أول حاجة نجمع داير الغسالة. عندنا هنا